له زمان، العين بتفلق الحجر، وعشان كده طول عمري بختار الحذر. الحسود قلبه مريض، واحنا اصحاب من زمان، ونحب لك الخير يفيد، ازاي ما تديش الامان. في مثل مظبوط اكيد، داري عالشمعة تقيد، عشت بكتم كل فرحة لجل ما النعمة تزيد. للسعادة طعم تاني، لو حبايبك يحضروا لك، يملوا قلبك بالتهاني، من قلوبهم يفرحوا لك. ربنا بيحب عبده، يذكر النعمة ويشكر، مش يكتم اللي عنده أو يجيله الخير وينكر. يا جماعة أنا قلبي شاكر، بس كنت بخاف أقول، أصلي فعلا كنت فاكر إن رزقي رح يزول. بس أوعدكم بجد، من هنا ورايح هزيع كل حاجة لأي حد، وابقى مكشوف للجميع. يبقى ما فهمتش كلامنا، الحكاية مش كده، في حاجات ممكن تضرك لو حكيتها لده وده. يعني خلينا نشاركك في الحاجات، في الحاجات اللي تسرك، بس أسرارك دي ملكك، لو تفيدك لو تفيدك أو تضرك، لو تفيدك أو تضرك. الفتوة يا اللي انت عامل